bienvenue sur ma chaîne, une nouvelle vidéo. Nous allons continuer ensemble les figures de style. Donc la dernière fois, ou la vidéo اللي فاتت كنا شفنا les figures d'analogie اللي هما la comparaison, la métaphore et la personnification. دابا غادي نكملوا les figures de substitution. غادي نشوفوا la périphrase et la métonymie. Donc غادي نشرحهم لكم tout de suite. Donc عندنا جوج اللي هما la périphrase et la métonymie. Donc غادي نعرفوا شنو هي la périphrase et la métonymie. Donc il y a des M. Donc la périphrase, comme la définition déjà rapidement, c'est le remplacement d'un mot ou d'un groupe de mots par une expression ou un groupe de mots de même sens. Donc هي كنعوضوا الكلمة أو مجموعة ديال الكلمات بواحد الكلمات أخرى أو لو une expression اللي عندها نفس المعنى. Donc أنا نكتب لكم هنايا la définition. exemple دابا غادي نعطيكم ان اكزامبل اللي غادي يعاونكم تفهموا اكثر شنو هي لا بيريفراز. دونك غادي نعطي لا فيل دي لوميير attire tous les ans des millions de touristes. دونك هنايا عندي واحد الكلمه عوضتها بون اوتر، يعني عندي واحد الكلمه عوضتها بوحده اخرى، اون اكسبريسيون اللي هي لا فيل دي لوميير. شكون هي اولا شنو هي الحاجه اللي تنقولوا عليها اولا المدينه اللي تنقول عليها لا فيل دي لوميير اللي هي باريس، نقول عليها لا فيل دي لوميير. دونك كلمه باريس عوضتها ب لا فيل دي لوميير. هاد ليكسبرسيون هادي درت بها لا بيريفراز وعوضت كلمه باري بلا فيل دي لوميير. دونك هنايا عندي هاد لا فيغور دو ستيل اللي هي لا بيريفراز. دونك دابا غادي نشوف اشنو هي لا ميتونيمي. لا ميتونيمي حتى هي une figure de substitution. substitution كتعني كلمه substitution كتعني لنا استبدال، كنبدل كلمه بأون اوتر. دونك لا ميتونيمي كيف ما قلنا قبيله سي لو remplacement d'un terme par un autre. سمحوا لي راه نقول لكم دابا هاد لا ديفينيسيون هادي سي لو remplacement d'un terme par un autre lié au premier par un rapport logique. دونك بالنسبه لي ديفينيسيون راهم متقابلين ولكن كاين واحد entre les deux. دونك غادي نعطيكم ليكزامبل سويفون غادي يعاونكم تفهموا اكثر شنو كنعنيو بها هي بهاد لا ميتونيمي، هاد لا فيغور دو ستيل. puis Donc, puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore. هنايا la métonymie فين كاينه عندي في هاد الكلمه هادي اللي هي un cœur. علاش؟ لانني خديت une partie de tout. هذاك الشخص كله غيكون كيبغي ديك لا بيرسون كيبغيها. دونك انا قلت غير لو كور، دونك ماشي انا بالحق. هنا عندنا في هاد ليكزامبل هذا عندنا بيت شعري ديال غسيل. Donc, في هاد l'exemple هذا puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore. Donc هنايا راه كنهضر على une personne، مي خديت une partie من لو تو، خديت واحد الجزء من الكل، خديت غير اولا هضرت غير على لو كور. دونك الجزء من الكل كتاخد واحد الحاجه من
كل شيء. دونك في هذا ليكزامبل هذا puis espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore اللي قالها غاسيل في واحد لو بويم ديالو. هنايا خديت اون بارتي دو تو لو كور راه كاين في الانسان، ما يمكنش قلب غادي يبغي واحد لا بيرسون هذاك القلب بوحدو ما كاينش في واحد الشخص. دونك خدينا جزء من الكل، خدينا قلب الانسان من هذيك الانسان كله. دونك هنايا هذه هي لا فيغور اولا هاد لا فيغور دو ستيل اللي هي لا ميتونيمي. دونك بالنسبه لا بيريفراز كنعوض كلمه بأون اوتر، اولا نعطيكم ان اوتر اكزامبل بالنسبه لا بيريفراز. الا قلنا مثلا لو 18 سيكل، ليكسبرسيون نقدر نعوض بها لو 18 سيكل نقدر نقول عليها لو سيكل دي لوميير. بالنسبه لباري عوضتها بلا فيل دي لوميير. وبالنسبه لا ميتونيمي هنايا كناخذ الجزء من الكل، كناخذ اون بارتي دو تو. دونك هنايا مثلا عندنا لو كور اللي كان هاد ليكزامبل هذا اللي كان قالو غاسين في لان دو سي بويم. دونك دابا غادي نكمل وغادي نشوفوا دابا هادو هما لي فيغور دو سبستيتيوشن اولا الاستبدال. دابا غادي نشوف لي فيغور اللي مازالين عندنا دو زوت. غادي نشوفوا لي فيغور دو بوزيسيون، غادي نشوفوا لي فيغور دانسيستانس اي داتينياسيون. دونك بالنسبه لي فيغور دو بوزيسيون غادي نشوفوهم دابا انصامبل. لوبوزيسيون هي التضاد. les figures d'opposition. Deux termes opposés ou les deux mots opposés يعني deux mots contraires الكلمة والضد ديالها. بالنسبة لهاد les figures d'opposition عندنا فيهم ثلاثة. عندنا كيف ما قلنا المرة اللي فاتت في الفيديو اللي فاتت، يعني اللي ما شاف الفيديو اللي فات يقدر يرجع ليه. دونك عندنا لانتيتيز وعندنا لوكسيمور وعندنا لانتيفراز. دونك هادو هما ثلاثه ديال لي فيغور دو ستيل اللي كاين لي فيغور دوبوزيسيون لانتيفراز هذا. دونك انا نعطيكم دابا كل وحده التعريف ديالها و بار لا سويت غادي نشرح لكم افيك دي زيكزامبل. بالنسبه لانتيتيز سي لا ميز ان باراليل دو دو مو او دو اكسبرسيون ou deux notions tout à fait contraires. Donc انا نكتب لكم هنايا لا ديفينيسيون ديالها. دونك هادو هما لي ديفينيسيون ديال هاد لي 3 فيغور دو ستيل اللي هي لانتيتيز لوكسيمور اي لانتيفراز. دونك بالنسبه للاولى عندنا سي لا ميز اون باراليل دو دو مو او دو اكسبرسيون او دو نوسيون تو افي كونترير. دونك هاد لانتيتيز هادي غنعطيكم ليكزامبل باش تقدروا تفهموها اكثر. هي كتعوض دون مانيير اولا كتنزل في واحد لا فراز جوج الكلمات اللي هما مضادين ولكن دون مانيير اللي هي باراليل اولا بطريقه متوازيه. غنعطيكم هذا المثال هذا باش تقدروا تفهموا اكثر. دونك عندي لافاريس بير تو en voulant tout gagner. دونك هنايا في هاد لا فراز هادي عندي دو مو اوبوزي. شكون ولا شنو هما هاد لي دو مو اوبوزي؟ عندي بيردر اي غاني. هادو جوج كلمات اللي هما اوبوزي متضادين، كلمه اي لو كونترير ديالها. هما جاوبوا بواحد الطريقه اللي هي باراليل يعني متوازيين مع بعضياتهم. عندي الكلمه والضد ديالها بواحد الطريقه اللي هي متوازيه. دونك هنايا كنهضر على واحد لا فيغور دو ستيل اللي هي l'antithèse. Après, on dit la deuxième figure de style est l'oxymore, c'est la juxtaposition de deux termes opposés. Et l'oxymore, c'est la juxtaposition de deux termes opposés ou les deux termes contraires. On a l'exemple suivant, un silence assourdissant. L'exemple, un silence assourdissant envahissait l'espace. Donc هنايا عاوتاني عندي دو مو اولا دو تيرم اوبوزي اللي هما silence و assourdissant.
دونك هنايا عندي جوج كلمات لي مضادين ولكن ils sont juxtaposés. دونك juxtaposés يعني وحده الاخرى، ما كاينش هنايا شي حاجه بيناتهم، دونك وحده الاخرى. بالنسبه لا dernière figure de style اللي هي l'antiphrase، كيف ما قلنا elle consiste à dire le contraire de ce que l'on pense mais en faisant comprendre qu'on pense le contraire de ce que l'on dit. نعطيكم l'exemple هذا. Avec tes mauvaises notes, tu peux te permettre de regarder la télévision, tu peux être fier de toi. يعني هنا ملي كنقول شي واحد avec tes mauvaises notes, tu peux. اسمحوا لي بعدا نكتب لكم هنايا l'exemple باش تقدروا تفهموا. Avec tes mauvaises notes يعني بديك النقاط ديالك الخايبين، مثلا شي واحد جاب 10 ولا حاجه هكذايا، دونك tu peux te permettre de regarder la télévision et tu peux être fier de toi. دونك هنايا في هاد لا فيغور دو ستيل او لا لونتي فراس تنقول العكس ديال داكشي اللي سنفكر فيه او العكس ديال داكشي اللي خاصني نقول. دونك هنايا ملي كنقول ليه بديك النقاط ديالك الخايبين تقدر تشوف التلفازه وتكون فخور براسك. دونك هنايا في هاد ليكزامبل هذا ملي كنقول avec tes mauvaises notes tu peux te permettre de regarder la télévision, tu peux être fier de toi. ما يمكنش شي واحد اللي جاب نقطه اللي هي خايبه يبقى يجلس يتفرج في، يعني يعطي راسو الحق انه يبقى جالس يتفرج في التلفزيون ويكون مفتخر براسو. وقتاش جو سري فيير دو موا اولا اتر فيير دو سوا، الوقت اللي كتكون عندي اون تري بون نوت، كنكون وصلت لوبجيكتيف ديالي، حققت الهدف ديالي ايتترا. دونك هنايا كنقول العكس ديال داكشي اللي كنفكر فيه او العكس ديال داكشي اللي خاصني نقوله نورمالمون. منين كنقول ليه جبتي نقاط خايبين وخاصك يعني تقدر تشوف التلفزيون وتقدر انك tu peux être fier de toi، يعني ما يمكنش. دونك شي حاجه اللي كونتراديكتوار، كنقول العكس ديال داكشي اللي تفكر فيه. دونك جيسبر كو هادشي هذا يكون واضح بالنسبه لكم. هاد لي فيغور هادو دوبوزيسيون اي دو سبستيتيوشن راهما ساهلين، دونك كيخص فقط التركيز في الوقت ان شاء الله ديال ليكزامان ديالكم. يعني غير تقرا لي فراز مزيان وتقدر تفهم، يعني تقدر تفهم لو سونس ديال لي مو، تقدر تعرف الكلمه والضد ديالها. دونك في ديك الساعات هكا تقدر تعرف اشنو فيغور دو ستيل عندك، واش لوكسيبور، واش لونتيتيز او لا لونتيفراز الا كانت عندك اون فيغور دوبوزيسيون. الا كانت عندك لا سبستيتيوشن يعني لا ميتونيمي او لا بيريفراز كتقدر عاود تعرف، يعني رومبلاسمون ديال ان مو بان اوتر، يعني او لا رومبلاسمون يعني دان تيرم par un autre. بالنسبه لا ميتونيمي كناخذوا une partie de tout. دونك هنايا راه ساهلين هاد لي فيغور دو ستيل. بالنسبه لا كومباريزون حتى هي كذلك. دونك لي فيغور دانالوجي اللي كنا شفنا قبل في لا كومباريزون، لا ميتافور اي لا بيرسونيفيكاسيون. دونك لا بروchaine fois ان شاء الله. دونك جو vous donne rendez-vous avec les figures d'insistance ou bien d'atténuation اللي هما l'anaphore, l'hyperbole et la gradation. غادي نكملهم ان شاء الله معكم في فيديو اخر باش ان شاء الله باش ما يجيلكمش هذا الفيديو هذايا طويل، باش ما يجيكمش هذا الفيديو هذا طويل. دونك جو فو بروبوز ان شاء الله لا بروchaine fois نكمل لكم لي فيغور اللي بقاو لنا اللي هما l'anaphore, l'hyperbole et la gradation ديال l'insistance. دونك نتمنى لكم التوفيق، وما تنساوش تخليو لي في التعاليق ديالكم الحاجات اللي تبغيو ندير لكم ان شاء الله في لي بروشين فيديو. و مرحبا بكم وشكرا.